كاس ديال المحمص مع نص كاس ديال العدس، يعني غنديروهم في جهة اخرى كيطيبوا. الخضر ديالنا ما غاديش نضيفوا لهم دابا الماء، يعني نخلوهم يطيبوا غير في الماء ديالهم ويتشحروا مزيان في الزيت، لان السر ديال هاد الصوبه هي الا كانت مشحره مزيان، يعني تقلات مزيان في الزيت ديالها والماء ديالها، كتجي لذيذة احسن من اللي كتكون كديرها في الماء direct. وهنا.